برحب بيك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. تقدر تقول لي إيه الجريمة اللي ارتكبها آدم واللي ارتكبتها حواء لما أكلوا من الشجرة اللي ربنا قال لهم ما تاكلوش منها؟ طب وإيه يعني؟ هل دي يعني خطية كبيرة أوي أوي؟ يعني وربنا يزعل أوي ويطردهم من الجنة وحاجات كده؟ ده موضوع حلقة النهاردة، خليك معانا. أهلا بيك يا دكتور عادل. اهلا يا اخي باسم. دكتور عادل، النهارده هنتكلم عن سقوط ادم وحواء، اول سقوط في التاريخ او اول مهم. سقوط في الحياه البشريه. فهل تحب تقرا لنا حاجه ولا؟ بالتاكيد. طيب. طبعا ده موجود في سفر التكوين الاصحاح الثالث. وكانت الحية احيا جميع حيوانات البريه التي عملها الرب الاله، فقالت للمراه احقا قال الله لا تاكلا من كل شجر الجنه؟ فقالت المراه للحية من ثمر شجر الجنه ناكل، واما ثمر الشجره التي في وسط الجنه فقال الله لا تاكلا منه ولا تمساه لئلا تموتا. فقالت الحية للمرأة لن تموتا، بل الله عالم أنه يوم تأكلان منه تنفتح أعينكما وتكونان كالله عارفين الخير والشر. فرأت المرأة أن الشجرة جيدة للأكل وأنها بهجة للعيون وأن الشجرة شهية للنظر، فأخذت من ثمرها وأكلت وأعطت رجلها أيضا معها فأكل، فانفتحت أعينهما وعلما أنهما عريانان، فخاطا أوراق تين وصنعا لأنفسهما مآزر، وسمعا صوت الرب الإله ماشيا في الجنة عند هبوب ريح النهار، فاختبأ آدم وامرأته من وجه الرب الإله في وسط شجر الجنة. فنادى الرب الإله آدم وقال له أين أنت؟ فقال سمعت صوتك في الجنة فخشيت لأني عريان فاختبأت. فقال من أعلمك أنك عريان؟ هل أكلت من الشجرة التي أوصيتك أن لا تأكل منها؟ فقال آدم المرأة التي جعلتها معي هي أعطتني من الشجرة فأكلت. فقال الرب الإله للمرأة ما هذا الذي فعلت؟ فقالت المرأة الحية غرتني فأكلت. فقال الرب الإله للحية لأنك فعلت هذا ملعونة أنت من جميع البهائم ومن جميع وحوش البرية، على بطنك تسعين وترابا تأكلين كل أيام حياتك، وأضع عداوة بينك وبين المرأة وبين نسلك ونسلها، هو يسحق رأسك وأنت تسحقين عاقبه. شكرا يا دكتور. انا كنت بسال المشاهد او بقول لهم يعني، وعشان كده بسال حضرتك يعني في اول سؤال، ايه الجريمه اللي عملها ادم وحواء لما اكلوا من الشجره؟ انا يعني مش حاسس انهم عملوا جريمه كبيره يعني لدرجه ان ربنا يزعل قوي ويطردهم من الجنه، وشوكا وحسكا وتكسيرا وكسر اوجع حبلك وحاجات كده يعني. ليه كده يعني؟ شوف، في آية أنا فاكرها يقول لك ولكنهم كآدم تعدوا العهد. ده في النبوات. هو في عهد كسره، وبعدين في حاجة كون انه صدق الحياة يبقى كذب الله. يقول من لا يصدق الله فقد جعله كاذبا. يعني النهاردة نفس الحية نفس الشيطان لحد النهاردة كلمة الله بتقول يوم تأكل منها موتا تموت، الشيطان بيقول لا مش هتموتوا. فكانت النتيجة انه سمعوا كلام ابليس ورفضوا كلام ربنا، يبقى كذبوا الله. بس ما اذوش حد. ايوه. يعني في ناس كتيرة بتقيس حجم الخطية بحجم الإيذاء. يعني لما أنا مثلا مهم. أقتل واحد مهم. يبقى أنا عملت خطية كبيرة. لو واحد اغتصب واحدة مهم. يبقى عمل خطية. لكن لو واحد زنى مع واحدة مهم. يقول لك أنا راضي وهو راضي، الطرف التاني أنت مالك يا قاضي؟ ثم يعني ماشي، يعني أنا حاسس إن العقوبة كبيرة قوي. طب ماشي، اطلع بره الجنة يومين ثلاثة مثلا وتعالى ارجع تاني. لكن يعني طرد نهائي من الجنة وعري وشقى وألم ووجع وخوف عشان بس يعني أكلوا من مهم. شجرة. ما يعني شوف، حضرتك مش حاسس إنه اللي عملوه مش جريمة كبيرة؟ شوف الله هو الله. يعني انا لو معلش لو غلطت في الاخ باسم هتسامحني، او لو ما سامحتنيش هتعمل ايه يعني؟
لكن لو غلطت مثلا في الملك، كان في زمان جريمة عندنا اسمها العيب في الذات الملكية. يعني لو واحد اتكلم ضد الملك فاروق زمان، الكلام ده فيها دي جريمة بيعاقب عليها القانون. لكن لو واحد شتمني أنا، العيب في الذات العادلية بتاعت عادل ولا ليها قيمة. يعني قصدي حضرتك تقول انه حجم الذنب يكبر كل ما الشخص المذنب في حقه حجمه يزيد ومقامه يزيد. تمام، دي نقطة اه تانية أخي باسم. العقوبة قالها الرب: يوم تأكل منها موتا تموت. ما هو ما انا حضرتك معترض على العقوبة. يعني لو صدر قانون انه مثلا اللي يرمي مثلا عقب سجاير في الشارع يعدم، هنقول القانون ده فيه تعسف. ايه بس يعني أما رميت حتة ورقة ماشي، لو رميت حتة ورقة اتغرم ب5 جنيه يبقى كده ماشي، يعني حجم الذنب او الخطأ متناسب مع العقوبة. لكن لو صدر قانون ان يرمي حتة ورقة في قشرة برتقانة في الشارع يعدم، انت هتقول برضو ان في تعسف في هذا القانون. بس زي ما قلنا، شوف، هي حجم الجريمة مرتبطة إلى من ضد من أسيء كسرت كلام مين؟ دي نقطة. ونقطة تانية كمان بتجرح أوي أوي أخي باسم، إنه أنا أسمع كلام عدو الله إبليس وكذب الله كتيرة أوي أوي، كتير. طيب، طب ماشي، انا اقتنعت انه يعني حجم الذنب بيكبر كل ما الشخص المذنب في حقه يكبر. كمان في نقطة معلش عايز أضيفها أخي باسم. في آية كده في رسالة يوحنا الأولى يقول: من لا يصدق الله فقد جعله كاذبا. ما نفس إبليس اللي كان هنا، ايوه هو إبليس اللي بيقول للناس ما تصدقوش كلام ربنا، ما فاهم. تصدقوش المسيح هو المخلص. اللي بيصدق الكلام ده مش بس يعني يقول لك ما مش مقتنع، لا، ده أنت بتكذب ربنا، اه بتكذب ربنا. ليكن الله صادق وكل انسان كاذب. تمام. طب عشان بس الوقت، آه لو سمحت قول لنا بقى ايه الحيل اللي عملتها الحية او ابليس اللي دخل في الحية عشان يسقط ادم وحواء في الخطية. أيوة. اه أول حاجة بقى هي يقول لك: وكانت الحية أحيل جميع حيوانات البرية. بيقولوا في الأصل وأجمل، كمان تدي المعنيين. لو لا مؤاخذة يعني الشيطان دخل في حمار، هينهق حواء هتخاف تجري. لكن ده جه في حية يعني فحيح الأفعى، يعني حاجة كده حقا قال الله. اسلوب المكر، يعني اسلوب ان الخطية المكر جميلة. والدهاء والايه الناعم. ما هي خد بالك الحياة ناعمة قوي قوي الخطية جميلة جدا جدا. اه بس خد بالك الحية جميلة جدا جدا جدا، ما هو حتى أحيل وأجمل، لكن قرصتها والموت. اه عشان كده دايما يقولوا حتى علميا يعني، يقول لك ما تجيش قرب حية أقل من 5 متر. لأنه الحية، شوف، في حية اسمها ذات الأجراس. لا، مرة قاسوا سرعتها قال لك 5 متر في الثانية. 5 متر، شوف بقى 5 متر في الثانية. انا إذا انا لازم لا انا لا بعد لا اقرب 5 متر ولا اقرب 50، انا خليني بعيد خالص. هي كده. عشان يعني كده أصل انت بتقول حضرتك ما قربش 5 متر ولا قرب 20. طيب عشان كده بنقول اه الخطية مش بس أحاول أواجهها، لا، اهربوا من الزنا. الحاجة اللي من بعيد فيها خطورة أهرب منها بعيد. طب ما انا بهرب لكن الحياة بتجيني، يعني انا بهرب لكن الخطية المحيطة بينا بسهولة. بس في حاجة: لا يمكن الحية تقدر تاخد الثمرة من على الشجرة وتحطها ببق حوا غصب عنها. ايوه. يبقى شيء اسمه الإرادة البشرية. طب يبقى اول حاجة عملت الحية ان او الشيطان انه دخل في الحية، او يعني حل، يعني شكله حلو، الخطية شكلها حلو. طب دي حاجة. وناعمة أوي أوي أخي باسم، حلوة اه مخدرة كده. اه نمرة 2، ال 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 خدت ودت، لا تفاهم مع العدو. بص، أحقا قال الله. حواء أنت المخلوق ده شفتيه قبل كده؟ قالت لا. طب ما تروح تسألي جوزك، وإيه اللي جايبك هنا لوحدك في الحتة دي؟ ما يظهر حواء بتتمشى وعجبها منظر الشجرة المحرمة. وكلمة حقا قال الله، يعني نقدر نقول ان الحية شككت في اقوال الله. احقا برافو قال. عليك، صح. اه مش هو قال، لكن احقا، يعني معقول يكون هو قال. زي ما مثلا الشيطان حاليا يشكك مثلا في صحة أيوة. الكتاب ما زي المقدس. ما نقول أحب البلدي الله بصحيح. أنت مصدقة الكلام ده برضه؟ اه طب مصدق إن في ربنا؟ مصدق إن في جنة ونار يا راجل أو سماء؟
ده كمان كده الشيطان بيعمل حاجه اكتر كمان الحقيقه، يقول لك وانت مصدق ان الكلام ده هو كلام ربنا اللي ما اتحرفش. طب لو انا مش مصدق هتقول لي ايه؟ هقول لك شوف قوه انت الكلمه، مصدق قوه يا دكتور الكتاب. عادل ان الكتاب المقدس ده كلام ربنا؟ طب ليه مصدق ليه؟ كلمه خلينا انا الله اخد دور الشيطان بقى. حاضر، لا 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 العفو. بص، كلمه الله تحمل قوه ذاتيه غير عاديه. اصدق انها غيرت وحوش، خلتهم خرفان، يعني غيرت ناس حملان. حملان، ناس متوحشين بقوا صدقها انها غيرتني وغيرتك. دي حاجه من ضمن الحاجات، صح؟ وبعدين في نقطة، كلمة الله ليها سلطان يا أخي. بس كلام التاني أو أي كلام غير الكتاب ده ممكن واحد يقعد يقوله ويزيد ويعيده وبعدين ما بيغيرش خالص، زي ما هو، زي ما بيقراه، زي ما بيعيش وما بيعيشوش. ده مرة تانية ناخد يعني عن صدق كلمة الله، ده عايز حلقات يعني، مش ما كده بس. هو لكن من ضمن بدايتها الحاجات يعني انه غير حياتك او غير حياتي او غير حياة ناس كتيرة، فاذا ده كلام الله اللي بيقراه الخط يتغير. هنا البداية بتاعت آه. تكذيب اقوال كلمة الله. الله أو اتهام الكتاب بأنه محرف. طب ماشي، دي هذه حاجة، بدايتها. دي حاجة ان كذبت او شككت في اقوال الله. ايه تمام. تاني؟ نمرة 2، إنه المرأة ما كانتش متثبتة من كلمة ربنا. لا انا على الاسلوب بتاع الشيطان مش على المرأة. الأسلوب يعني نمرة 1 قلت اسلوب لك. الشيطان انه دخل في الحية فبيحل الخطية. اسلوب الشيطان انه شكك في كلام الله. شكك، ما أنا عايز أقول لما لقت الحية، لقت إن في تجاوب، راحت مكدبة كلمة الله. دي واحد. ايه تاني؟ ما اتكدبت كلمة الله بقى، يعني شوف الأول إيه، أحقا قال الله، هنا في إيه، خلخلة يعني، عارف. وبعد ما لقت إنها بتاخد وتدي معاها، قالت لا لا، اسمع ما أقول لك، لن تموتا. طب قولي يمكن ما تموتوش. يبقى شككت في صدق الله. وكذبت كلام الله بقى. اه ليه بقى؟ لأن الله قال يوم تأكل منها موتا تموت. هي بتقول إيه؟ يعني الاول شككت وكده كذبت. كذبت. نقدر نقول شككت في كلام الله. احقا قال الله، يمكن مش هو اللي قال. بعدين لن تموتا، يعني الله مش هينفذ كلامه، يعني الله مش صادق. صح، قال لكم هتموتوا بس مش هتموتوا. شوف، إذا أنت بتفتح الباب بالتدريج هيدخل العدو يعني ويلزق. احسن حاجه ان احنا نقفل الباب في وش ابليس، أحسن ما حاجة. ناخدش وندي معاه. وحتى لو جت الباب بيتخبط فيه هيتراجع. قال لك ما هيقول لك بص، قاوموا إبليس فيهرب منكم. اقتربوا إلى الله فيقترب إليكم. قال لك واحد يعني ابليس يعرض عليك بضاعته، يقول لك اتفرج النهارده واشتري بكره، قول له لا انا لا عايز اتفرج ولا عايز اشتري. تمام. تمام. طب لما بيقول لهم انهم لا، ده ربنا عارف انكم يوم ما تاكلوا منها تصيران مثل الله عارفين الخير والشر، يعني هل نقدر نقول انه نشكك كمان في محبه الله؟ يعني الله مش بيحبكم لان الله عارف ان الشجره دي اللي ياكلها هيبقى زيه، والله اناني ومش بيحبكم ومش عايزكم تبقوا زيه؟ هل نقدر نقول كده؟ أو دي كمان في حته، عارف، تكونان كالله، بدايه الكبرياء هنا. اللي ما هو الشيطان اصله مجرب الحته دي قبل كده، كان عايز يبقى زي، يصير كالله. لما كان ملاك وسقط يصير كالله، فعنده خطيه الكبرياء والتعالي والعجرفه، فحب يروح بثها فيه حواء عشان يخليهم يسقطوا. تكونان كالله. ياما بنشوفها دي اخ باسم، اول ما الواحد حتى ربنا يفتح عليه يترقى، او مش عارف، بلاش اقول لك يبقى رئيس ولا ملك، يترقى ما تبقاش عارف تتكلم. طب انا هرجع لك بعد الفاصل يا دكتور عشان نكمل القصه الشيقه دي. عزيزي المشاهد، مش المشكله انهم اكلوا من الشجره، المشكله اتضحت انهم كسروا كلام ربنا، غلطوا في ربنا، وربنا غير محدود، فاصبحت الخطيه بتاعتهم غير محدوده. ابليس شكك في كلام الله، احقا قال الله. ابليس شكك في صدق الله، لا مش هتموتوا. ابليس شكك في محبه الله، الله اناني ومش بيحبكم. زي ما تحصل لك مثلا تجربه صعبه، يقول لك لو ربنا بيحبك كان سمح لك بالتجربه دي. هو ده ابليس. وخليك معانا بعد الفاصل عشان نشوف ربنا عمل ايه مع ادم وحواء بعد ما سقطوا في الخطيه. انت عشت حياتك كشاب في الخطيه. يا ليت الشباب يعود يوما فأحكي له ما فعل المشيب. الدنيا هتولع هتولع، وفي نار وفي جحيم، في تيار كهربائي هيحرقك. تموت العيال
مراتي هموت. لازم تقول حاضر، لازم تتجاوب مع الأمر الإلهي. الله الآن دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الأمر يخصك. بس انا قلت لا. هتموت، هتذهب إلى أبدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم بعدوهم. أكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما انا كويس، بعمل اعمال كويسه. نفس طالع مش داخل، أو داخل مش طالع، يعني عارف على كده. واحنا على كده بنتأمل في الحلقة، في ناس كتيرة انتهت حياتها. اسكت انت، انا هحاول تاني وتالت ورابع. من خلال هذه القصة ربنا بيبعت لك آخر إنذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تأملاتنا. أهلا بيك مرة تانية عزيزي المشاهد في آخر إنذار. كنا قبل الفاصل بنتكلم عن آدم وحواء، إزاي سقطوا في الخطية، وإزاي يعني حيل إبليس الماكر لما شككهم في كلام الله، وشككهم في صدق الله، وشككهم في محبة الله. على إبليس يشككك في محبة الله دايما، يقول لك ربنا بيحب كل الناس ما عدا أنت، لكن إبليس كذاب وأبو كل كذاب. خليك معانا عشان نعرف إيه اللي حصل مع آدم وحواء، وإزاي ربنا ما سابهمش وتدخل في علاج خطيتهم. أهلا بك يا دكتور عادل مرة تاني. أهلا. دكتور عادل، لما يقول الكتاب إنه فرأت المرأة أن الشجرة جيدة للأكل، وأنها بهجة للعيون، وأن الشجرة شهية للنظر، فأخذت من ثمرها وأكلت، وأعطت رجلها أيضا معها فأكل. إيه بقى حكاية إنها جيدة للأكل، بهجة للعيون، شهية للنظر؟ إيه، هل في فرق يعني في الكلام؟ شوف، دي مبادئ السقوط لو جاز اقول لك. أيوة. دي لخصها لنا الرسول يوحنا في العهد الجديد، يقول لك كل ما في العالم هو شهوة الجسد جيدة للأكل. الرسول شهوة يوحنا رسول يوحنا، أمنا قلت يوحنا في الرسائل بتاعته. شهوة الجسد جيدة للأكل، شهوة العيون بهجة للعيون، تعظم المعيشة، شهية للنظر، يعني تجعل الإنسان حكيما، تعطيه قيمة وعظمة. فبداية السقوط أهو. والقصة متكررة على طول. شهوة الجسد، شهوة العيون، تعظم المعيشة. تمام. اللي بالمناسبة يا دكتور، الشجرة دي مش كانت تفاح برضو؟ أو جوافة. أنا مرة لا فكرت فيها دي، بس ما هقولها لك. قلت فكرت تفاح، مانجا، أنا بحب المانجا، لكن قلت إيه، طب وليه ما تكونش مثلا حاجة رخيصة أوي مثلا؟ ليه؟ لكن هي مش تفاح. لا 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 لا، بس ما اعرفش ليه ناس جابوا انه كتفاح، وقال ادم هو بياكل منه. ما هو قال ربنا قال له ادم ان انت فزور، فالتفاحه وقفت في زوره، عشان كده قال الحته دي اسمها تفاحه ادم. طبعا الكلام ده تهريج. عارف، هقول لك حاجه. شوف، ابليس لو يقدر يوقعني هيوقعني بارخص الحاجات، لان فيها شماته. لو يقدر يوقعني بجوافايه او بطماطمايه، او ببلحايه، ما اي خطيه صغيره يعني، ما خليش اخد ليه. في نوع من الشماته والمذله. لما يوقع واحد زي يهوذا الاسخريوطي، ما يقعوش مثلا ب30,000 من الفضه، ب30. فهنا الشيطان بيتلذذ بانه يسقط الانسان، ويسقطه بارخص الاثمان. صح، ما كل الشجر، يعني كل الشجر بتاعهم. تمام. طب قول لي يا دكتور عن نتائج الخطيه بقى. يعني قلنا اسباب الخطيه، كلمني عن نتائج الخطيه. طيب، عايز بس قبل نتائج الخطيه اقول لك عدد 6 في اصحاح 3 هنا، ده رهيب قوي. شوف، رأت، أخذت، أكلت، أعطت. كل الخطايا بتتلخص. شوف، رأت، العين دي شهوة العيون، وبعدين أخذت الإرادة بقى، الإرادة. أما تالي كده الحياة واقفة من بعيد تقول لها، يعني بتغريها. أيوة. بس مش قادرة، لازم هنا الإرادة البشرية الساقطة. أيوة. وبعدين أكلت، وإيه كمان، وحبت، لقت إنها ابتدت تسقط، قالت طب أنا أسقط لوحدي ليه؟ ما نوقع للراجل. دايما اللي بيعمل خطية بيبقى عايز كل الناس يوقعوا، عشان يقول لك طب ما كلهم بيعملوا كده. ادي خطوات لا يفعلون فقط بل يسرون ايضا بالذين يفعلون. يعني بالظبط. عايز كمان يعني أشكر يفسد غيره علشان يبقى يعني كلنا في الهوا سوا. تمام، دي الآية كده مظبوط. طب طالما جبت الحكاية دي، يعني غلط ان الواحد يمشي ورا مراته يا دكتور ولا ايه؟
يعني انت مراتك يعني يا ريت تمشي وراها لانها انسانه لا رائعه بس قول لي بس، قديسه يعني. لا سيبك بس من شغل الصعايده دوت. انا شخصيا بستفاد كتير من مراتي منى، ساعات يعني بترشدني حضرتك تمشي ورا امام الرب مراتك، يعني. بس الرجل هو رأس المرأة، يعني راس ما هو هي، برضو. بص رأس المرأة لكن مش المتسلط على المرأة. في بص الاثنين في محبة في تجاوب، وطبعا أنا بتكلم وأنا ما هو يا عارف دكتور مشي وراها، يعني البيت اتخرب. يعني لو قال لها لا كان احسن. يعني يقول لك المرأة غويت، لكن الرجل لم يغوى، الرجل اكل بإرادته. ما أكل يعني بإرادته مصيبته أكتر، اه لأن هي قول اتخدعت، غويت اتخدعت. طب وأنت يا آدم؟ قال أنا عارف إنها غلط. طب وخدت ليه؟ قال قعدت تقول لي تقدمني وبحبك والكلام ده، اه الإغراء العاطفي. طب كلتها إيه؟ قال كلتها بمزاج. عشان كده الخطية كملت ساعة ما آدم كل. طيب، يعني ربنا يجيب العواقب سليمة. الواحد برضو المفروض ما يمشيش ورا مراته، لكن ما بلاش يعني الكلام ده لحسن هي تسمع الكلام ده. لكن يعني حتى ممكن يعني يشاركها في الرأي وكده، لكن يعني طيب. دكتورة أستير يمكن ما يعجبهاش الكلام اللي انت بتقوله دلوقتي. لا احنا عايزين نقول الكتاب الرجل هو رأس المرأة. طيب. يعني المفروض الواحدة تسمع كلام جوزها، مش هو اللي يسمع كلامها. وخصوصا لما يكون في اختلاف الرأي، يبقى المفروض كده. ده رأيي، يعني ما اعرفش عشان انا راجل صعيدي ولا. طب قول لي بقى نتائج الخطية. نتائج الخطية، شوف يا سيدي، أنا بسميها كده باختصار. أول حاجة علما أنهما عريانان. يبقى العري. شوف شوف أنا بسميها إيه؟ عريان، وبعدين خزيان لأن فخشيت، خشيت، خايف. وبعدين هربان فاختبأت، ايوه. وبعدين تعبان. تعبان ومدان. حس أول ما سمع صوت الرب الإله طلع يجري. بتجري ليه؟ ما انت كنت امبارح واول امبارح بتسمع صوت الرب الاله تبقى فرحان. اه حاسس هنا انه بيواجه الاله الديان مش الاله المحب. فالخطيه خاطئه جدا. طب هل من معنى روحي يعني عريان، هل لها معنى روحي؟ مفضوح قدام نفسه. عشان كده هو لما عمل بتاعه الورق الشجر ده، ورق التين، ليه؟ قبل ورق التين عريان، هل اقدر اربطها بانه البر يرفع شأن الامة وعار الشعوب الخطيه؟ طب طب يعني طب عريان يعني خطيه تعري وتجيب العار. شوف اقول لك حاجه، وبعدين في حاجه، وراح استخبى ورا الشجر ليه؟ عايز يتدار. اللي احنا بنلاحظه حاجه، ان في الناس بتبقى بتحاول بتفتكر انها مش مفضوحه، وفجاه تلقى اثار الفضيحه منتشره وهو مش وحتى لو دريان. حتى لو اختفى من الناس، يعني في ناس برضو تعيش فتره عايشين في الخطيه، وخطيه نجسه جدا ومحدش عارف، بس قدام الله هيختفي من الله. شوف يقول لك ليس مكتوم الا ويعلن، اه وليس خفي الا ويعرف. ايوه صح. اللي بيتعمل في السر هينادى به على السطوح. طب وفي نقطه، ليه انا ما بقاش رافع راسي كده في بر المسيح؟ ليه انا ما بقاش ليه اعمل حاجه اللي تذلني؟ ليه؟ يعني قصدك برضو الخاطئ برضو بيتفضح هنا. صدقني كده، اه اه صدق. واذا ما اه اتفضحش هنا هتبقى مصيبه هناك مم. في الابديه قصدي. طيب، يعني عري وعار وخزي وخوف اه وتعب. يعني الخطية وحشة. ما اعرفش ليه الناس يعني بتحب الخطية، لكن نتائج مرة. شوف آه. الجزء الاولاني اللي قريناه ده زي ما انا بسميه ايه، حاجه مدهونه بالاسود يعني، فصل او لوحه سوداء شديده السواد. بعد كده بقى في حاجه في يعني يبزغ نور الفجر وسمعها صوت الرب الاله ماشيا في الجنه عند هبوب ريح النهار، فاختبأ آدم وامرأته من وجه الرب الإله في وسط شجر الجنة. تقول طب ما هو دي برضه لسه في السواد. أقول لك لا، ده جاي مش عشان يدين، ده جاي عشان يخلص. لم يأتي كي يديننا، لم يأتي كي يلوم، بل جاء لفدائنا وأنقذ المظلوم. مين بس هو؟ إن اسمه يسوع. بس قبل ما يخلص برضو أوقع العقوبة يعني. كويس. العقوبة المفروض تكون إيه يا أخي باسم؟ العقوبة الموت. الموت الأبدي. يعني واحد مرة عجبني قوي، كان خادم هولندي كان في مصر عندنا، قال حتى قال ايه، قال ايه المشكلة ان الرب ياخد ادم وحواء كده ويحدفهم في الجحيم ويخلق اتنين من التراب كتير، مم. ويخلق اتنين. قال لك هنا هتبقى عدالة الله مية مية، لكن محبة الله صفر. مم. فكيف يوفق الله بين عدالته المطلقة وبين
محبته المطلقة لينا كبشر خطاة. قال إنه هسامحهم. طب والعقوبة فين عدالتك؟ قال هتتنقل فين؟ قال بعد كام ألف سنة أنزل أنا بنفسي من السماء وأشيل خطاياهم على الصليب وأديهم بر، بس بر على أساس الموت وعلى أساس الدم، بر على اساس العدل، يعني خلاص على اساس العدل. على العدل والحب في نفس الوقت. طيب، بيلفت نظري ان ادم يعني حاول يبرر نفسه فالقى اللوم على حواء. أيوة. او يمكن القى الله اللوم على الله، المراه التي اعطيتني. يعني لو أيوة. حواء مش موجوده، ناس كتيره تقول ليه عملت خطيه؟ يقول لك ما انا انضحك عليا. ليه عملت خطيه؟ عشان هي اغرتني. أيوة. ليه عشان عملت خطيه؟ عشان واحده حبتني انا اعمل معاها الشر. ليه انت عملت خطيه؟ عشان واحد ضحك عليا، مش انا السبب، هو او هي. ايه رايك؟ رأيي هقول لك، كان كاتب حاجة أنا من زمان، معلش. رأيي إن بداية الأمراض النفسية، شغل الدكاترة بتوع أمراض النفس كلها بدايته في تكوين 3. يعني هم مديونين لآدم وحواء إنهم كلوا عيش من وراهم. اه شوف كاتب، هقول لك أول حاجة تعظيم الذات، تكون عنك الله. نمرة 2 تحسين الذات، نحاول نحط ورق الشجر، نحاول. نمرة 3 الانطواء على الذات، هربوا واستخبوا. ليه مختفي كده؟ ما هو في حاجة حاسس فرح، انزوى بعيد. النمرة اللي بعدها تبرير الذات. تبرير الذات، المرأة التي جعلتها معي. يا عمي، حتى أنا دايما أتخيل حواء وهي بتشوف جوزها اللي هو جزء منها، وهو قدام ربنا عايزها هي تترمي في الجحيم وهو يعيش مع انه مخطئ. تبرير الذات. بعد كده بقى اخر واحده الرثاء للذات، الحيه خدعتني، غلبانه، مكسوره الخاطر كده يعني الرثاء للذات اللي هي حواء. طيب خليني بقى في ايه رايك في الكم مرض دول؟ حلوين قوي. فعلا علم النفس كله. طيب خلينا في حكايه انه يعني خطا لانفسهم مآزر من ورق التين. هل بشوف فيها محاوله للانسان لتبرير نفسه؟ هل بشوف فيها صوره للاعمال الصالحه اللي بحاول استر بها نفسي لكن لا تسترني امام الله؟ ولا بشوف فيها ايه؟ بالظبط زي ما انت بتقول. شوف ايتين، اعمال برنا مش اعمال شرنا، زي ما بيقول الكتاب. اعمال برنا كثوب عده يعني في عده، يعني نجس امامه. حاجه تانية، بولس الرسول نفسه حاول باعماله، عايز ابقى بار، عايز ابقى عظيم. اما شاف بر المسيح وعظمه المسيح قال وليس لي بري الذي من الناموس. من الناموس يعني الاعمال. اعماله كانت بتخليه يقتل، بيقتل، بيضطهد الناس بتوع ربنا، فاكر دي حاجه ترضي ربنا. أيوة. يقول لك ايه؟ ليس لي بر الذي من الناموس. امال ايه؟ قال قلعت التوب بتاع ورق التين ده، بل البر الذي من الله بالايمان، بر المسيح. يعني اذا ادي اللي عملته الحيه وعملته الخطيه عري. ادي محاولات الانسان انه يستر نفسه لكن ما سترش. بيلفت نظري في آية 21 يا دكتور، حضرتك ما قريتهاش. ايوه. لما بيقول كده الكتاب: وصنع الرب الإله لآدم وامرأته أقمصة من جلد وألبسهما. ايوه. طب القميص من جلد ده يجي من فين؟ لازم طبعا يجي من ذبيحه. ما يكونش ليه الله خلق ما اعتقدش. ولا كلمة صنع كمان. في حاجه، هو شوف قبليها يقول ايه؟ بيقولوا اول انجيل في الكتاب المقدس وعدد 15 قبل دي، معلش. يقول لك كده نسل المرأة هو هو بالمفرد يسحق رأسك وأنت تسحقين عقبه. مش نسل الرجل، نسل المرأة. أتاري دي أول بشارة بالإنجيل بمجيء المسيح، نسل المرأة لما جاء المولود من القديسة العذراء. ليه جاي؟ عشان إيه؟ أرسل الله ابنه مولودا من امرأة عشان يسحق. أنا جاي عشان خاطر يبطل أعمال إبليس، ينقض أعمال إبليس. طب دي الوعد كنبوة، وده الرمز. يعني هنا في عدد 15 وعد أيوة بمجيء المسيح. تمام. وفي عدد 21 رمز يعني صنع الرب الإله لآدم وامرأته أقمصة من جلد. يعني جاب خروف وذبح قدامهم وعراه وخد الجلد كسى بيه آدم وحواء. لأن مفروض شوف يوم تأكل منها موتا تموت. أما الخروف بالظبط كده. هقول لك اللي حصل. الخروف جاي هتتذبح، يقول له طب أنا عملت إيه؟ أنا خروف بار بريء،
او يقول له ادم وحواء يقولوا ذنبه ايه طب الخروف؟ ذنبه ايه؟ قال ما هو هياخد جريمتكم وخطيتكم. فالخروف البريء حمل الله الذي يرفع خطية العالم يسوع يتذبح، ومش بس يتذبح ويتعرى. ايوه. عروه، اخذوه وعروه وجلدوه على الصليب، وبعدين ايه؟ وصلبوه بعد كده. وبعد كده هو يلبس الأقمصة من جلد شمواه، جلد ادم وحواء. يعني حاجة تقعد. على روعه. فكرة القميص الشمواه والجاكيت ممكن يقعد 100 سنة. ايوه. والخروف يتذبح ويتسفك دم ويتعرى. شكرا، صوره للفداء وصوره تمام. للصليب وصوره. شكرا لك يا دكتور عادل. عفوا. عزيزي المشاهد، لابد ان نكون استفدنا من هذه القصه، لان دي قصتي انا وقصتك انت. لما سقطنا في الخطيه حسينا بالعري وحسينا بالعار وحسينا بالخوف وحسينا ان احنا اموات بالذنوب والخطايا. طب محاولات الانسان انه يستر نفسه فاشله. كل محاوله من صلاتك وصيامك وذهابك لاماكن العباده بدون عمل المسيح محاولات فاشله. لكن في العلاج. ربنا جاب خروف وذبحه وعراه وصنع لآدم وحواء أقمصة. بس مش صنع قميصين، صنع أقمصة، واحد لآدم وواحد لحواء، وفي واحد على مقاسك. ما تجيش تلبس بر المسيح، تكتسي وتلبس وتحتمي في دم المسيح. هو ده طريق الخلاص. والحلقة جديدة من آخر إنذار. الرب معك.